نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا من جديد في لا فيديو ديالي. دونك بالنسبه للفيديو اليوم غادي نقسم معكم واحد الروتين، و ميم طون غادي نوريكم هذيك اللي خديت من جوميا، و هذيك السيبور ديال بابي الومنيوم و بابي ديال بابي اما. المهم غادي نوريها لكم حيت كاينين غير هذه اللي شفت في جوميا عجبتني، حيت فيها بلاصه الرولو دايره 100 درهم، وبالنسبه للسيبور اللي كنت وريتكم في لا فيديو اللي فاتت داير 197. ولكن المشكل هو انا لقيت فيه واحد الديفو، هو نسى واحد الرجيلات ديالو. هذاك السيبور اللي كيتحط اللي كيجي هكا هابط ما كاينش، انا ما رضيتش ليه الاولها حتى لاحظها الزوج ديالي وقال لي بنتي راه فيه واحد الديفو، وعيطنا ليهم كنعيطوا ما كيجاوبوش، ولينا عيطنا للسيد اللي برا لينا هذيك داك الارتيكل وقال لنا حتى غدا. المهم في حقه انا عجبني وما بغيتش في حقه يقول لي ما بقاوش ولا ما كاينش ليه رجيلات ولا شي حاجه. المهم في الله. دونك بالنسبه لليوم انا هنا كنجمع الصالون هكا، جفيت الارض كانوا فيه دي طراس بقاو ليا من هذوك الخوضو السيما خوضوا عليا هنا في الارض بقات. خديت هذاك ديك حلفه السلك وبديت كنحك غير بشويه باش ما يتجرح ليا شي جليج صافي. ويلا بغيت نمسح. هانتوما كي تشوفوا راه باقي ما دايره انا الطلانط لا والو. بالنسبه للبنات اللي كيقولوا لي تقاسمي معنا الصالون ديالك وداكشي، انا البنات باقي ما دارش الصالون. يلا بالسلامه الا سهل الله غادي نصاوب ليه الطلانطات. دابا غادي مسحت هكا بعدا الحيط، راه مسحته دوزت عليه. هذا السقف هذا راه باقي ليا غادي ندوزو هكا وتا نجيب شي سلم سلمو. بغيت نحيد هذا القبص هذا شتو فيه لصق ليا هذاك الزاج، غادي نمسحو حقا تنعكز عليه. واللي بغا نقول لكم هو سمحوا لي ما كنلوحش لي فيديو بزاف الناس اللي طلبوا مني المتتبعين اللي كنشكر بزاف الحق، الناس اللي تيتبعوا دائما لاشين ديالي ولا فيديو ديالي كنشكرهم بزاف. وسمحوا لي راه ما كنلوحش لي فيديو بزاف حكم ما كنساليش حقا الله ما كنساليش. ايوا هادشي اللي عطا الله. والاخت اللي طلبت مني قالت لي بان هذه تحجر هذا الحجر هذا اللي هو حقا زليج حجر باش كنمسحو. انا راه كنمسحو غير بالزيت هكا، كنمسحو بزيت ناشف بحال هك ندوز عليه صافي تيبقى. علاش؟ حيت هو الشارم ديالو هو يبقى هكا فيه هاد اللون ديال الحجر. قالوا لي ديروا ليه الفيرني وداكشي، ولكن انا ما بغيتش، بغيت يبقى هكا ما بغيتش ندير ليه لا فيرني لا والو. صافي كنمسحو هكا من هذيك الغبره، ما فيه لا غبره لا والو، ماشي كثيره حيت كنسد انا هاد الشجر صراحه الله. صافي كنمسحو. وبالنسبه قالت لي هي راه طاش عليها بالصباغه، غتاخدي دي سولفون كي كنت درت انايا للزاج واخا فيه شويه تماره، سينو ديري الديليونيت راه ما غيوقع ليه والو، حيت الحجر ما يوقع ليه حتى شي حاجه. وعاودي بزويف ديالك وصافي. انا هادشي باش كنمسحو، ما بغيت ندير ليه لا برودوي لا حتى شي حاجه. وهادشي اللي كاين صافي. وبالنسبه للعمل ديالي حيت فاش لحت لا فيديو بديت نشعل الضو باش يبان شي شويه هكاك. بالنسبه للعمل ديالي داك النهار لحت لا فيديو وقلت لكم هذا جزء من العمل ديالي. بالنسبه للخدمه انا فاش خدامه، انا كخدامه في التعليم، وقيلا كنت قلتها لكم شي فيديو خدامه في لونسينيمون، كندير استاذه ديال التربيه البدنيه، استاذه الرياضه الكوليج. وبالنسبه للاخت اللي قالت لي نهار فاش هذاك السباق على الطريق لا وليدات خدام ساكن جاو مجروحين ومضروبين معطوبين، فعلا كيطيحوا الوليدات. راه قلتها في لا فيديو قلت لكم طيحوا الوليدات مساكن، ولكن داكشي كله فرحان انه كيجريو وبغاو يشاركوا. المهم قال لهم المهم هي المشاركه. المهم نتمنى يكونوا دوزوا وقيت زوين معنا، وراه ماشي غير هما اللي كيضربوا التمرات، حنا وحق الله يعني هذيك الخدمه راه فوق خدمتنا في سبيل الله ما كاين مشكل. وغادي نتقاسم معكم واحد شي حاجه قليله شريتها من غير هذوك تاع اسمو، هذيك راه هي حطيتها هنايا باش ردوها لهم. هاي راه جمعتها واخا راه لحت ليهم انا ديك الورقه ديال داخل. المهم شوفوا انا راه حطيت شطاوتي تما تنجمع معكم شويه عاد نوض لشغلي. ايوا بالنسبه للمشتريات خرجت البارح فاش حتى العشيه، وخرجت انا وساره وخديت هاد البونجه هادي البنات. هاد البونجه انا راه فين ما بانوا ليا كنشريهم، هادو ديال الماعن. هاد الشكل هادي زوينه، لقيت
هادوك اللي عندي جوج، خديت جوج، هذه الثالثه دابا حقا كتنفعني انا في الماعن بزاف بزاف. هذه شكلها عجبني هكا، فيها دو فاس والبونج ديالها شويه غليظ، يعني الا بغيتي تشريوها حاولوا تشوفوا شي وحده البونج تاعها غليظ باش تشرب هذاك الماء. وخديت هاد الشويته هذه كنحط بها حتى شريت لمو عمي. هذا بغات لو غوج اسورتي الكوزينه والبلاكارات، كنت شفتها بجوميه حتى هي. وملي خرجت لقيت الدراري كيبيعوها اللي هما 13 درهم، هذه حتى هي 13 درهم. وخديتهم ومشيت لواحد المحل ديال هاد الورد ارتيفيسيال، راه غادي نوري لكم في لا فيديو. وخديت هاد الحجر هذا بغيت نديرو في هذوك لي بو اللي على برا. المهم نتمنى تاخذوا غير فكره هكا تستافدوا معايا، وراه كاينين الناس حقا اللي استافدوا شحال حاجه درتها. وهذا هو هادشي اللي بغيت انا وحق الله من لا فيديو، وانا نجمعوا نفيدوا بعضياتنا كي قلت لكم. المهم هذا هو الحجير هذا، شوفوا انتم راه ميكرا راه عامره ما قديش نهزها، عامره. هذه تصوروا شحال نديرو كي قلت لكم انا دوك لي بو. ولا هذا الا خديت دوك لي بو الكوزينه والدوش تاع الزاج ولا دوك تيكونوا تاع بورسولين، ولا كتعمريهم بهاد الحجيرات هذوك ديري فيهم اما دوك الوريدات اما دوك الكويرات اللي كيكونوا في لي كولور. انا قلبت على بلو على حساب جليج تاع الدوش، ما لقيتش زريق كاع الوريدات نهائيا، قلت غادي نقلب على دوك الكويرات. هذه كلها هي دايره 10 دراهم من عند هذا الولد هذا. راه غادي نصور لكم الحانوت ديالو كاين في الاحباس. صافي هادشي اللي كاين. نتمنى تكون دوزو توقيت زوين معايا وما نكونش ثقيله على قلبكم. وتنعاود نقولها كنشكر بزاف الناس اللي كيتبعوا لاشين ديالي وتيشوفوا لي فيديوهات اللي كنلوح. ونتمنى نبدا نلوح دا فيديو هكذا كتار، ولا عنده شي سؤال عليا هكذا يسولني. وبالنسبه للفيديو الاولاني اللي كنت لحت على حساب السكن واسمو، راه هادوك راه ماشي، راه ما عندي حتى علاقه انا بداك الشيء تاع السكنه، هي على حساب تجربتي انايا. الناس ملي كيسولوني كنقول لهم اش كاين على حساب داك الشيء اللي دوزته صافي. غادي نمشي نكمل شويه، راه باقي كيتسالني هذاك السطيره واش ته هذاك السطيل خصني نطلع نشرو في السطح. ودابا قررت نحل هذه حتى هي، نشوف لكم فيها شي ديفو. هذيك راه ما انتبهتش ليها، دابا حتى نعست هذه راه من 11 وشي حاجه. ملي قال لي راه فيها هذاك المشكل قلت ليه بلاتي نحل هذه حتى هي تكون هي فيها شي ديفو. ديالت بابي الومنيوم و بابي اليمونتير. صافي راه حتى كنصور راه نحتاج المهم قلت نقول لكم فاش يديفو. هي هذه راه اصلا موجودين كاينين، هذه واش عجبتني فيها هنايا هاد السيبور هنايا. نحل حتى هي نشوفو هاك ما فيهاش داسات. هادي باش تقطع داك البابي كيديروا البيسات ديالها.
وغادي نقلب عليها نشوفوا واش مزيانه ولا لا. صافي البنات وليت فيريفيتها فين دايرين هاد ديال البابي. ها هما شفتوه، نشط غير الفيسات، حاب نشط هادو فيسات. دونك هذا حتى هو ديال، هذا هو اصلا خديت انا على هكا قلت لكم هذيك السيبوره هادي وعلى هذا ديال البابي. دابا هادو راهم دايرينهم. شوفوا كيفاش غادي يتجبد. انا ما فهمتش واش قلت لهم دقق هادشي. باش يجي السيبور فوق باش غادي يتجبد. نرجع معكم. صافي هي البنات ركبتها تا دارني راسي. هادو تحد مكايناش انا خاشينا في وسط هادو. صافي جبت الدايره. انا قلت لكم خديت علاش هاد هادو ديال البابي ولا هنايا فيها هاد السيبور هنايا كتحطها فيها شي حاجه. المهم حتى نشوف فين غادي نلصقها في الكوزينه ونوريها لكم. المهم الواحد ديما الحاجه اللي خداها عاود يفيريفي هذاك السيبور تاع حطيتو في الدوش وصيبتو وجاب الله السيد رد لها قال لي راه ما عندوش رجلين. انا تحب ملي كتحط هكا ديريكت ملي هو دخل تيقلب التصاور لقى عندها كاين خاصها رجيلات.
صافي دابا من بعد ما جمعت الكوزينه ملي جا السيد من الخدمه درنا البوطي، قلت ليه لصق ليا هادو واخا هي هنايا درتها كي قلت لكم فوق هاد، وباش نخسر هاد الديكور هادي دونك درتها شويه فوق. بالنسبه لهادو كنا كنقولوا دياولاش، هادو ديال هادو دماس باش ملي كيلصقوا في هادي باش تقطع هاد البابي الومنيوم ولا اليمونتير. المهم حتى نسخاو ونوريكم الشكل النهائي.